صيدة صيدة يا بكاب حتى صيدة أنا والله صيدة أهمتي ريحة كابك صورة وانت صيدة بعد مسافة مصدر أمان لا يا حج إيش سويت يا صيدان اللي بالكويت وانت بالسويد دام تبيها واقع يا الكذاب تامر أمر مسوي مقطع الإسلام ومتصدق قبط الخمر لحظة قادم من طوفها بالأول تبرضك تصدق قبط الخمر إبليس يقولك كسع صوتك صاير مغموط مو قادر أسمعك طلع خصيان عمك من حجك بس عشان أفهمك أرأف بحالك برو لأن وضعك نوت فاين تكفى قولي وين الفيتر بيني وبين أي ملحد دقيقة حتى لو مو أنت حاكها مع تك ناين يا صيدة لا تحسسني تك ناين إمام مسجد بعدين شلون تذم الملحد وتقولي شهد أفعالي يا ناس أنا مو صاحي ولا هالكلب عداني بغضائي ثنائي القطب مسكين من بشهد لك إذا ما كنت محاوط نفسك بملحدين بوسي زيد بصياحك يا الكلب سمعني صرخة استمتع وأنا أشوف عروجك تنفجر هاللحظة شافني طلعت وهو ناقع للحين بالخلف شايلها بخاطرة من يوم صك الفولو 13000 خل نتكلم عن الخوف والقوة هاللاين بيصيبك ببرو خيط لو إنك واثق شك وتعيد تسجيلك لو مو خايف إن فيرسي بيطلع أقوى منك كم وعد هندستك ورضيت إني شقيتك يا خنزير أنت مصدر الدياثة لو أبوه سلم خل ينشر دليله وإثباته منو سباهل وين ومتى وشلون شكلك تبيني عليك أدورة عاجبك اللون لا تخاف مو تربية شغالة أمك ما ربتني ليش تفتح لنفسك باب وأنت يا أخي تعرفني ريحة كابك للحين صرم وشنبك مخوضر لا تشيل الحديد لأنه ما يخليك بالراب والدوزر انمسح وجهي على الأسفلت أها فهمت الطبخة من يوم رديت الكويت بويهي ولا شمخ الدين مو على كيف أمك قاعد فلص وتشذب بس لنا من أربع سنين شقيت صرمك أنت نبش دينك شنو؟ وجه السؤال لك حيرتنا بالفتاوي لا ديني أشرف منك بعدين بكجي من متى صاحبك؟ متى؟ دس دون تسع دقايق نقيت اللاين اللي عاجبك؟ ليش تدبسني بشياء بخاطرك تبي تسويها اختصاصك لحسن علم من يومك مازوخي دام الراب تفلسف مني اتركها مالك فيها بس نسوي المريض يحب بسكي ما صرح بخانوكي اذا قلت من شهر بالدسات يمكن امشيها ما يفيدك الانجليش انت تخاطب عرب يا بيبي ما اعتبره بنش انت ذكر شغلة انا مختص فيها هذا حمار مو انت منزل دس بالسويدي ولك شرم وتوصخ عن مبادئ تخلى شلون تكفر شيعة مسلميني وحدون الله مع اني سني بس مرضاها لان منهم عشايري سيماك على وجهك اخطفو على هالطلة يقول النيو سكول حرام وبالقرآن مذكور شنو؟ والأولد سكول حلال ألعن أبو جوك البور لا. الدين عندك مضروب فلا طقني فيك مسلم يتصدق بكحول شاقول له مأجور؟ داش محام حماية أيام دفاية شاب الأيام شضاية فورتكس مشاف بقاية خف شافني خاش خباية ابتليك واعطيك بالبلاء مزايا انتو برا سبايا انا لا نهاية I'm not afraid of my emotions pussy I'm not afraid to be judged pussy فلا تحاول تشوف صورتي يا pussy ماني بيع ولا سكير انا صوفي يا pussy تعال تعال يا الخردة ابيك بسالفة بالبيف اللي طاف كنت وايد ايزي معاك بس هالمرة راح اشخصمها سو ذكري ليش يحوشني فوبيا الدنيا هابطة ماني خاسر عيشة يوتوبيا المدينة الفاضلة وش يا الكلب طار عقلك من الكش محاولاتك للسقوطي تعطيني بوش مسوي صايدها بس الواطي حقله الصيدة دايم يحسب انه محبك الحياة انت ما تستأذن عشان تضحك على نكتة فليش استأذن عشان ابجي على خبر وفاة ولك الكرامة جوتي تخسي تكون عقابي عقابي بهالدنيا مشيئة ربي وتنوبي مشكلة الناس اللي بداخل راسه قمل يعني منقدني بشي بنفسي انا ناشره قبل من كثر ما فيه بكل مكان يدور بيف يغني حتى سريع كنا داش بيف مع البيت فورتكس متناقض ميكس بين حار وبارد بيت بطيء انا سريع اي نعم انا النقيض من خلص منه حاشا كم مطراق ما شبع ويه عطو يبي اتنشن من غير فن صعدو اخر زمن كل من افلس بسبتي اجتمع المريض والحوثي واللي طاح من عين ابوه البومك الموعود عقد جمهورك لانك كاذب الفقيقة بالنسبة لي وصف حجم مطراق الادزف قام يتعاطى حبوب دنا بالساحة ضيع اسمه قام ياخذ حبوب اكتئاب دنا ضايع بحياة البسمة ليش اخفي مشاعري مخف منك كسب اختك اخفيت حياتك كلها لانك مستعير من نفسك لو بامكانك تختار الحياة قبل ما تنخلق كان سبت الدنيا والجنين قلتها بلسانك يا طنك ليش ما طلع وجهك بفيديو وتصرح عن ارائك عن الحكومة اللي يبد ما تفرح لا تسلط الضوء عليه وتبعد عن نفسك الشبهة لانك بتش قدر اسلط الضوء على خيباتك بدل سويتش مو انت مو معترف بشي اسمه ساودي ما تعترف بالمدينة المنورة ولا مكة وين الرجولة احس اني سعودي اكثر منك مو مرجلة تغلط على حكام العرب وانت برا كرت احمر ستوب
تطرش بالحكام عسى اصبع العروبة، وانت بنفسك تقول تبن للثوب، تقول تكره امريكا بس الزين فيها تقدر تسب ترامب وتظل عايش فيها. شفهم منك يا سعودي، تبي تسب الحكام اللي من خيرهم عطوك بعثة هلب وخلوك كأني النكرة، كرامتك بزبالة قطها. انت عر على عائلتك، عر على جمهورك، عر على دولتك، السم الراب بحضورك بالهادف صفر وما عندي عمل ضرب. يا قواد بروح بيوزة اكثر من بنش للركب، جابها لنفسه بيده المعجب كلاش قال عادي شكو تغني عادي بالانترو. انكر انك كلب، انكر حجي دون تسمي، ليش يب سيرتك لاش هو الراعي الرسمي. هذيل كلابة لزوم يلبسهم طوق عشان يحميهم، بس فلتهم فبوديهم عند ربهم فوق. وين البومك اكيد بنش، لما تعطي الناس كلمة وتخون هذا دليل انك خنيث هش. انت شكو تحمي طيزي، ليش اللاين عورك؟ الظاهر بينك وبين الصيد الثاني عامل مشترك. يا فرخ نازي اسمع يا ولد الدادة، المدموز مكافي يطربك كافي وزيادة. بتنكر دوامة نفس الملحوس عبادي، صج انا عادي عادي تقلده يا بابا. تقول القبلة وين؟ راح يقولك بيت عبادي، مع ان بغنيته المدينة ما يعترف فيها، كان يسجد حق عبادي ومتقمص شخصيته، والحين حتى بعبادي ملحد. قولولي شنو دينه، ما بي واحد واحد انسفكم بالجملة، يدري ان رخيص شبه نفسه برخص عملة. من اللي وصخ الراب انت عار على البيئة، للحين يذاكر وصاختك من كان نكك خطيئة. من اللي دور شهرة، ليش الحين سابني؟ وينك من قبل شفتني ضارب سبيتني حالك حال باربي؟ هذا دليل ان جرح ملتأ من سنين، احنا ب2020 وهم علق ب2016 بيتش. حتى بدون لحن اهينك وصاح باقي مونستر خلاص، دام ان الخروف قاعد يكسر بنفسه بين كل دس ودس. جزاله خير ما قصر، وفر عليه الوقت. اذا الخروف كتب بنش والتزم فيه ذيك الساعه افكر ارد. عموما كان معاكم همجي، يلا على اذنكم بروح اشرب ماي.